أغلب الناس في الوقت الحالي عم تجيها فرصة إعادة التوطين إلى السويد، ولكن عم بيكون عندهم خوف كبير للسفر، والبعض الآخر يقوم برفض السويد لمجرد سمعه بأنه السوسيال عم يقوم بسحب الأطفال من الأبوين. ولكن بنفس الوقت يوجد الآلاف من العوائل التي لديها أطفال وتعيش في السويد في رغد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعتبر مملكة السويد واحدة من أكثر الوجهات المفضلة لدى الكثير من الأشخاص الذين يرغبون بالسفر والهجرة واللجوء إليها من جميع أنحاء العالم، حيث أنها تقع في المنطقة الإسكندنافية بالقرب من القطب الشمالي، وهي ثالث أكبر دولة من دول الاتحاد الأوروبي، عاصمتها ستوكهولم، ولغتها الرسمية هي السويدية ومن ثم الإنجليزية، ويبلغ عدد سكانها حوالي 10 ملايين و500 ألف نسمة، حيث تصنف السويد بأنها من الدول قليلة السكان رغم مساحتها الكبيرة، وهي تشترك بحدود بحرية وبرية مع ألمانيا وبولندا وروسيا واستونيا وليتوانيا، وعملتها هي الكرون السويدية. اما عن جواز السفر السويدي فهو يحتل المرتبة السادسة حسب ترتيب جوازات السفر عالميا، ويتيح لحامله امكانية السفر بدون تأشيرة الى اكثر من 191 دولة حول العالم، مثل الامارات العربية المتحدة والمملكة المتحدة والولايات المتحدة الامريكية والمانيا وتركيا والبرازيل والبرتغال والاتحاد الاوروبي باكمله. الهجرة الى السويد عن طريق العمل. يمكن لاي شخص ان يتقدم بطلب على وظائف العمل المعروضة في مواقع العمل الخاصة بدولة السويد، سواء كان يعيش داخل الاتحاد الأوروبي أو خارجه، وأحيانا تكون اللغة السويدية شرط للحصول على العمل، وهذا يعود إلى نوع وطبيعة الوظيفة التي سيعمل بها، وبإمكانه العثور على عمل من خلال هذه الطريقتين. الطريقة الأولى هي أن يكون لديه معارف في السويد حتى يتمكنوا من مساعدته بالعثور على العمل والقيام بتقديم الطلب والمتابعة في إجراءاته. الطريقة الثانية هي البحث عبر المواقع الإلكترونية المختصة بالتوظيف، ويتم إعطاؤك تعليمات واضحة حول كيفية ملء طلبك وما يجب عليك إرساله مع الطلب، وهذا سوف يسهل عليك التقديم بشكل صحيح. أما عن الأوراق المطلوبة، عرض العمل الموافق عليه من قبل النقابة العمالية المعنية، إيصال يثبت أنك سددت الرسوم المترتبة عليك وهي 2000 كرون سويدية، صورتان شخصيتان يظهران الوجه بوضوح، ويجب ألا يرجع تاريخهما لأكثر من 6 أشهر. صفحات جواز السفر الخاص بك التي توضح هويتك، ويجب أن تتضمن فترة الصلاحية وطوابع التأشيرة. نسخ من الوثائق ذات الصلة العائدة إلى أفراد عائلتك الذين يرغبون بالإقامة معك في السويد مع عقد الزواج وشهادة ميلاد الأولاد الحقيقية. مواقع البحث عن عمل في السويد: موقع إنيرو، موقع راندستاد، موقع مونستر، موقع إنديد. الهجرة إلى السويد عن طريق الدراسة. تعد الدراسة في السويد من أسهل الطرق التي يفضلها الشباب الراغبون في اللجوء إليها، وهم لا يزالون في مقتبل العمر، وخاصة إذا كان طالب، فيسمح له التقديم بطلب للحصول على تأشيرة دراسة إلى السفارة أو القنصلية السويدية في بلده الأم، وسينتظر إلى حين قبوله في الجامعة، وسوف يتم إصدار التأشيرة في غضون 3 أشهر، ويتم منح مدة الإقامة بفترة تعادل المدة المقررة في الدورات الدراسية في السويد، ويسمح لك بالعمل إلى جانب الدراسة حتى تتمكن من الإنفاق على احتياجاتك الخاصة. وبعد انتهائك من الدراسة يمكنك الحصول على الإقامة الدائمة بشرط العثور على عمل. متطلبات تصريح العمل: أن يكون لديك جواز سفر ساري المفعول، ورقة تثبت بأنه تم قبولك في الجامعة السويدية، أن تكون قادر على إعالة نفسك خلال وقت دراستك، دفع الرسوم الدراسية المترتبة قبل إرسال الطلب. يجب عليك أن تكون قد تقدمت بطلب للحصول على تأمين صحي شامل. الهجرة إلى السويد عن طريق الزواج. هناك الكثير من الطرق التي تتيح لك فرصة التعرف على مواطن أو مواطنة سويدية بهدف الزواج، ومن الجدير بالذكر أن مصلحة الهجرة السويدية عن طريق الزواج تعمل على التواصل الدائم بين الطرفين للتأكد من أن الزواج ما زال قائم وليس لهدف معين، وتعتبر هذه الطريقة خيار مثالي للحصول على الإقامة الدائمة في هذه الدولة، لكن بشرط وهو بناء وتكوين عائلة والاستقرار هناك. أما عن الأوراق المطلوبة: تقديم دليل يثبت غرضك الأساسي من السفر إلى هذه الدولة، تقديم إثبات يؤكد هوية الشخص الذي ستتزوج منه ومكان إقامته، إحضار عدد 2 صورة شخصية حديثة وذات خلفية بيضاء، تقديم شهادة عزوبية لتتمكن من الزواج بفتاة سويدية لأنه يمنع تعدد الزوجات، جواز سفر ساري المفعول مع ضرورة أن يشتمل على صفحات فارغة لختم التأشيرة، دفع الرسوم المستحقة للزواج من سويدية بواسطة بطاقة بنكية. الهجرة إلى السويد عن طريق اللجوء. يمكن للأشخاص الذين يتعرضون للمعاملة غير الإنسانية، وخاصة إذا كانوا من مواطني البلدان الغير مستقرة، أن يتقدموا
بطلب للجوء والحماية إلى دولة السويد، ولكن يشترط أن يكون الشخص متواجد في الدولة أو على حدودها حتى يتم استلام طلبهم، أي أنه لا يمكن التقديم في السفارات أبدا. ولتتمكن من القدوم إلى السويد يجب أن تحصل على فيزا خاصة بهذه الدولة، وهذا القرار لأغلب مواطني الشرق الأوسط ما عدا مواطني دولة الإمارات. ولكن الحصول على فيزا الدخول إلى السويد دائما ما تكون من الأمور الصعبة، وغالبا يتم رفض الطلب بحجة أن سبب المجيء غير مقنع، وخصوصا إذا كان المتقدم من بلد يعاني من عدم الاستقرار. ولكن إذا كنت تمتلك قضية صعبة وتستحق اللجوء فيمكنك من خلالها تقديم طلب اللجوء، مثل أن يكون هناك خطر على حياتك إذا عدت إلى بلدك، ولكن يجب أن يكون لديك ما يثبت هذا الأمر. وهناك طريقة أخرى عبر استخراج فيزا شنغن من دولة أقل صرامة مثل اليونان أو بلغاريا أو رومانيا أو هنغاريا أو دولة على مستوى هذه الدول، ومن خلال هذه الفيزا يمكنك الدخول إلى السويد، لكن لا يمكنك تقديم طلب اللجوء إلا بعد مضي 6 أشهر من حصولك على فيزا شنغن، وهذا بحكم اتفاقية دبلن التي تلزم اللاجئ بتقديم طلب اللجوء في البلد الذي قام بالبصم فيها أول مرة، اللجوء عن طريق مفوضية الأمم المتحدة. أما إذا كنت تعيش في إحدى الدول التي يوجد بها الكثير من اللاجئين تحت بند الحماية المؤقتة مثل تركيا أو الأردن أو لبنان أو مصر أو العديد من الدول الأخرى، فبإمكانك التقديم عن طريق مكاتب الأمم المتحدة الخاصة في اللاجئين أو عن طريق مكاتب الهجرة. وهنا تكون الأولوية لأصحاب الملفات التي يوجد بها أمراض أو حالات خاصة أو أطفال قُصّر أو عوائل من غير معيل أو نساء مطلقات أو أرامل أو عوائل تحتوي على كبار السن. ولكن للعوائل التي تحتوي على أطفال قُصّر يجب أن يكون هناك وصاية في جميع الحالات. تكلفة المعيشة في السويد: إذا كنت ترغب بالسفر إلى دولة السويد أو حتى الهجرة واللجوء إليها فهناك أمر ضروري يفترض عليك معرفته، وهو تكاليف ومصاريف المعيشة فيها. وكما اتضح بأنها باهظة جدا، ففي الغالب يتراوح متوسط تكلفة المعيشة في هذه الدولة للشخص الأعزب حوالي 8772 كرونة سويدية شهريا. أما بالنسبة للعائلة المكونة من 4 أشخاص فتقدر بحوالي 32548 كرونة سويدية شهريا. رواتب اللاجئين في السويد: راتب الشخص البالغ بمفرده حوالي 7000 كرونة سويدية شهريا. راتب الشخص المتزوج هو وزوجته حوالي 14000 كرونة سويدية شهريا. راتب الطفل البالغ حوالي 1800 كرونة سويدية شهريا. راتب الطفل الذي يتجاوز عمره 11 عام حوالي 1500 كرونة سويدية شهريا. راتب الطفل الذي يتجاوز عمره 4 أعوام حوالي 1290 كرونة شهريا. راتب الطفل الذي لا يتجاوز عمره 3 أعوام حوالي 1100 كرونة شهريا. إيجابيات العيش في السويد: أولا، توازن بين الحياة والعمل. تعطي الحكومة السويدية أولوية كبيرة للراحة والاستمتاع بأيام العطل السنوية، وقد تبدأ ب5 أيام عطل للعمال الجدد مدفوعة بالكامل خلال عامهم الأول، وسوف يحصلون على أكثر من ذلك بمرور الوقت. ويحصل الوالدين حين إنجابهم للطفل على 500 يوم عطلة من إجازة الأمومة والأبوة مدفوعة الأجر، ويجري تقاسم هذه الأيام بين الوالدين ولهم الحق باستخدامها بالطريقة التي يرونها مناسبة. المساواة والحرية في السويد: من المزايا الخاصة بالانتقال إلى السويد للعيش والعمل هي أنها واحدة من أكثر البلدان مساواة في العالم، حيث أنها تحتل مرتبة عالية في مقياس الحرية الشخصية. وبالطبع لدى دولة السويد تشريعات قوية لمكافحة التمييز على كافة الأصعدة، وبمجرد إقامتك فيها ستجد أن هذه الأنواع من السلوكيات والمواقف المتميزة غير قانونية في جميع الأماكن وتعتبر غير مقبولة لدى أغلب الأشخاص في السويد. الطبيعة السويدية الرائعة: تمتلك السويد مساحات شاسعة من المناطق الطبيعية رائعة الجمال، حيث أن 63 من مساحة اليابسة في السويد عبارة عن غابات. ولا يتعلق الأمر فقط بالسياحة والرياضة الشتوية فقط، بل أنها تضم مدينة مالمو الواقعة على الساحل الجنوبي للسويد، وهي من أفضل الشواطئ في البلاد، فلم يطلق عليها اسم كوبا كابانا الاسكندنافية عن عبث. الأطفال: الاهتمام بالأطفال وتوفير أماكن للعب عند كل تجمع سكني أو عند أماكن انتظار مثل عيادة الطبيب، كما توجد روضات عامة يذهب إليها الأطفال مع والديهم ليلعبوا سويا ويقضوا أوقات ممتعة كما يرغبون. والدراسة مجانية حتى المدارس الخاصة والدولية. شعب ودود ومتقبل للمهاجرين: على الرغم من أن الشعب السويدي غير اجتماعي بالمرة وتجد صعوبة كبيرة في تكوين العلاقات كمهاجر جديد، إلى أنهم شعب ودود تجاه الأجانب عكس دول أوروبية أخرى، ويستطيع أغلبهم التحدث بالإنجليزية مما يسهل عملية التواصل.
التواصل. سلبيات العيش في السويد. المناخ في السويد في جميع أنحاء العالم وفي كل عام يكون هناك 3 أشهر باردة، أما في دولة السويد فيبقى فصل الشتاء إلى 6 أشهر وباقي الفصول الأخرى تأتي لمدة شهرين فقط. وفي الحقيقة وجود الثلوج أمر جميل جدا، ولكن يكون صعب علينا نحن القادمين من دول الشرق الأوسط التي تتسم بارتفاع الحرارة وسطوع الشمس معظم العام، ولكن الطقس هناك رائع جدا ومع الوقت سوف تعتاد عليه. الرعاية الصحية في السويد. توفر حكومة السويد الرعاية الصحية المجانية للأطفال حتى يبلغوا سن 18 عام، ولكنها دائما تكون متأخرة لأنك لن تتمكن مقابلة الطبيب مباشرة إلا بعد مقابلة الممرضة، وهي من سيقرر إذا كانت حالتك بحاجة إلى طبيب أم لا. ولكن إن تمت إحالتك للطبيب فستجد الرعاية اللازمة وحتى إذا انتظرت لبعض الوقت. أما عن سيطرة الدولة على الأطفال في السويد، إذا كان لديك أطفال في سن المراهقة وعلاقتك بهم كأب أو أم غير جيدة وترغب بالسفر أو الهجرة أو اللجوء إلى السويد، فأنصحك بأن تعيد التفكير مرة أخرى، لأن الدولة هي التي لها الكلمة الأولى والأخيرة على الأطفال، حتى أنهم يقومون بإخبار الأشخاص في محاضرات الاندماج مع المجتمع الموجودة عبر الإنترنت أنه لا يحق لك كأب أن تمنع ابنك من الذهاب لحفلة أحد أصدقائه وأنت تعلم بأنه سوف يرى ويتعلم عادات سيئة. حينها يجب عليك أن تدعه يذهب وتتجه فورا إلى مؤسسة الشؤون الاجتماعية وتطلب منهم المساعدة، وهم سوف يتدخلون لحل أي مشكلة عند الطفل، حتى وإن لزم الأمر أن يقطعوا عنه مصروفه الشهري الذي يتقاضاه من الدولة. وبالطبع هذا القانون موجود في كل الدول الأوروبية وأمريكا، ولكن السويد هي الدولة الوحيدة بين كل هذه الدول التي تطبقه بشكل صارم جدا عن طريق السوسيال. ولكن في النهاية كل هذه السلبيات التربية سليمة ستكون لها بالمرصاد. هذا كل شيء في الفيديو. ملاحظة: جميع المواقع التي ذكرناها ضمن هذا الفيديو ستجدونها على الرابط الموجود في صندوق الوصف أو في أول تعليق مثبت. سلام عليكم.